Yeah, fans-rap.com, MC حيدر كارث العراقي on the mic. صعدنا قمم وعدينا جال، صدق ما راح تصعد لو مديت لك الحبال. صعودك الغمدي تحتاج مراحل، ما صور بساحاتي تصمد وتظل تقاتل. أعلمك معنى الإبداع وأعلمك الرجولة، وأعلمك معنى هالفن وأعلمك الأصولة. نصحك يا danger boy لكن مستواك ثابت، نصحك تعدل من هندستك لكن ما نفذت. اي نصحك انهم وينجحوك وبالاخر كل شي ما حصلت، لكن شغلتك مثل شغلة مية الخليفة، زوجها يقول تجيب لقمة العيش بعمل الرذيلة. سؤال: زوجتك نفسها الانطباع ولا شريفة؟ شنو الذنب هالمسكين يوسف ياكل عير بسبب ابو خصي؟ ابد ما بخير. برايك ال ban بال fans راح يخوفني؟ قسما لولا احمد العبيدي هو يكلمني. يا اخي من بعد فضيحة مرتك من نفسي حيدر، لان اقطع يا ابو يوسف الرساحة. game over، game over. اتحرك نحو المحور واتقدم كني لواء، تقريري مفصل وكاتب يا موت او الحياة. اخر زمن يطلع عفن بالساحة مسوي زعيم، بالماضي كانوا طلاب يصفوا صف على التقييم. انا لها انا لها وانتم بها بهايم، تعشق العشب مني روعة من الرعاع، يعني بطل ان تنشب. موطن كامل ضد دولتنا، خير يا كحاب الامريكان، بتقول احتلني امريكي وانت سيدهم نسوان. واعراضكم على الدولار مبيوعة بجانب نفط، اخرها تشتم عراقي وتب امريكا تعمل شفط. هزلت هزلت ورب البيت، الساحة احتاجت update. الراب العراقي راجع يصب على نار زيت، غايب عن الراب ثاني الراب نفسه طلع غايب. نص الساحة تغني طرب واللي غايب طلع تايب. كل بتسمع حيدر راجع للمسامع، مصدر سمعك من اذونك، طيب ليش بعيونك دامع؟ تكرهوني ها؟ تكرهوني لاني جامع الجمهور وسط البساطة، تكرهون لان الماستر بالجمهور صارت محاطة. اشكالكم ما فيها هيبة مالية بكل العباطة، واللي جسمه مو للكشخة يشنق نفسه برباطة. يا دواعش العرب لا مفر من الروافض، لو تساوم بما تملك للتملك انا رافض. دام القلم لسه كاتب بالحقوق انا اطالب، دام المايك الصوتي لاقط لن اسمي حقي ساقط. دام جمهوري الصوتي سامع اشعل دوي المدافع، دام الموصل بيد داعش انا عنها سأدافع. Yeah. MC حيدر on the mic. أسياد الفن هنا. This is Masters of Art. كارثة العراقي. fans-rap.com. عدنا والعود أحمد.